a música. Já era. Que dá. عاش يا ديزل يا جامد. الله يلا بقى كمل بقى يلا بقى روح يا راجل بقى كمل بقى كان يبقى جم مزيكا ده عاش جود جادج جود جادج هو انتوا منفعلين يا كوتش منفعلين كده ليه؟ واحدة بقى واحدة واحدة ادي جامد ده مين ده بودي؟ مين ده؟ مين احتار بقى؟ اول بقى اول اول فين اول فين اتنين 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 على اتنين اهو اول كان لا قبل ثانيتين كان لوحده كان جنبه اتنين معلش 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 كويس بس والله معلش ماشي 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 اشتركوا
قابول يا جولي. ايوه يا سيف يا واحد. لا بس حق ربنا. ايوه كده. ده مين ده؟ شغل الساعة بقى. شغل الساعة دلوقتي. شغل التايم محدودة دلوقتي. يا اخي خساره. الريباوند يا ولد. انا عبد الله انا عشا عبدو. كويس يا راجل. هاتها سحب السحب. اوه ده جون حلو. جون حلو. يلا كويس ماشي. خلاص كده.